قتلني ال vide يا ربي. اوه جا البلاد يا تسليكة الموسم، جات البلاد الهند القديم، الصحة القصبة القديمة. تعال قصبة جديدة. واش راك؟ لاباس. لاباس. راك ضارب لي الحطة يا. الحطة هوايش لابس هاد ال veste هادية فهاد السخانة، شبيك يا أخو؟ خدامة 5 تاع الصباح أنا يا صاحبي. شبيك يا؟ قتلني البرد. مازالكم زعما حنايا القصبة القديمة ومنا والهند القديم وديروا الجال، مازال دير الجال يا أخو، هذا جالك دايرو. حفوا double face. حبيش تبدل انت كاع يا صاحبي. معليش عطيني نمشي. يا تشم تاني. عطيني نمشي يا بالي بلي عندك شمة. على بالك. ثم تاع بكري ديروا الشمة تفيفوا ديروا كلش. هاك الشمة. ربي يعفو عليك ان شاء الله يا. امين وعليك انت ثاني. عفاك الله عارف هذا وين تفكر. نسقسيك هذاك سي صاحبك اسمه؟ صاحبي هذا اسمه سيدي احمد ولا حميمد ولا صاحبك ضال معاه انت ثاني. عفاك هذا رجلو صبولك هذه حاجة نفهم. بنادم هذا واش خصو عاقل خدام وليد فاميليا من الخدمة للدار ما يدير والو، ما شفنا منه حتى حاجة يا صاحبي. عباك justement راني حايب نفهم يا اخو، السيد حطبه يا ما يصلح ني خير ني شر، خو من كسيله وداك بنادم هذا. بنادم واش راك حابو يطير؟ كل واحد وكاش خلقو ربي، هو عاقل بزيادة ناس ملاح. كش ما شفت منو تا عباك تلفتها لي، انا ما شفت منو غير الخير، انت كش ما شفت منو؟ بالك على كل حال ماش كيش تشوف منه، ربي يهديك يا تيتا. داك البنادم هذاك السيد حنش، انا نعرف عباد كيما هادي، انا نقول لك سيد باللي حناش يا انا ابغى شريح معايا نسلك به ومن هو انسان سكوتي وش تحكي له يا من يلعبها زعما شوية بحال شفت هو قد من ال moto تاعو قد من يا سيد عملاق و moto هكا. سيد عملاق انسان حناش. عندي سيد حنش انا نعرف. سلختو ولا ربي يهدي. سلختو يا قلت لك بلي انت هند قديمة. انا هند قديم وانت؟ مازالك بزاف بكري وتحبوا بكري الله يهديك يا تيتا. جات فكرت يا اخو بك بلي عندي واقع شغل في عين بنية. وين؟ شو unité يا بيني؟ ما عنديش les unités. انا اخوك عين بنية تروح دوكا؟ نروح دوكا. عباك تروح دوكا لعين بنية انت في الطريق صاحبي. تروح طرولي ولا طاكسي؟ يا ودي دير ياسير، دير ياسير. ياسير انا عندي ياسير تاعي. شكون؟ حميمد. شو حميمد؟ وال moto اللي كنت تزيكي فيه دوك. دوك نعيط له يا. تحرش. نعيط له. كنت تعيط حميمد؟ هذا ال numéro تاعو ياك. خلاص. حميمد. واش حميمد؟ او يصوني انا اختو. الو يا حميمد، راني في الحومه يا اخو نصحك ارجو غير actif. صح اخويا صح. شفت لي كعبه. حق ربي غير خفتك اليوم، خفتك صاحبي. او جاي غير قلت له نصح قال لي اني جاي. اني جاي انا ثاني. ارواح ارواح. قلت لك باللي يجي. هاي هاي. شاد شاد. شوفي سيد حبيبي خويا الغالي. واش راك؟ خويا صاحبي. واش راك؟ احضان. لاباس خويا؟ واش راك؟ مليح. حميم الله جابك ربي. غير الخير خويا. عباك باللي اني حاصل يا خو، عندي شغل في عين بنيان قول له باللي ال clandestin اللي يقول له تديني يقول لي مانيش خدام. تشوف دراهمي ما حبوش يا خو تديني. يا خو راني خدام، خليت الحانوت وجيت لك يا خو. وكش نديرو يا خو؟ بديت المفتاح خويا وراح. شفت باللي les zones قلت لك عليه الصباح راني نقول له هذاك حميم les zones يا الصباح. عزيز والله غلا عزيز يا حميم الله يحفظك خويا. يا خويا روح روح خويا كش ما يخصك راني هنا العزيز. يا اخي راه يتبات عندك خويا. لا روح روح خويا يتبات عندك شيخنا، جوز قهوة كش ما يخصك. راني في راني في الحانوت شيخ، كش ما يخصني هنا. السلام عليكم l'équipe. هذا ماشي حنش وما تبلعوش سيد كافي لا غالب يا ما نوع عادي. اسمح لي حبيت نسيك تسمى لا عدوه وما كلتها حلوة. كان نحلبك دوك يا ودي بوس الكلب من فمو حتى تقضي حاجتك منه. كلب السيد رجعتو كلب. كلب زوج كلاب ثلاثة، انا l'essentiel نفريش غالاتي يا اخو البقاء للاقوى الوقت اللي رانا فيه يا ربي روحي من هنا. كيش انتوما كاع نسلك بيكم من الاخر، راه تحب زعف زعف انت هند قديم هو هند قديم. ايا من بعد يا الهند القديم نعطيك conseil واحد صغير عليك في l'âge كبير عليك في الخبرة يا ودي فري صلاحك الوقت اللي رانا فيه.